So الدراري والدريات، المهم new فيديو جديد، مرحبا بكم في حلقة جديده. المهم رحلتي الى الغراند ماستر. المهم انا اخوان الحلقة الثانية من رحلتي الى الجراند ماستر. الاخوان nice يكون واصل. المهم راه طالع الاخوان السكوادات ولات خطيرة ديال بصح. المهم غادي نشوفوا واش غادي نكمل الطريق ديالي للجراند ماستر ولا صافي مشينا كاع، صافي ما نبقاوش. المهم خليك معايا حتى الاخير وتشوف شنو غيوقع. المهم الاخوان بالمناسبة راه جبت لكم واحد الضيف اللي ناضر. المهم setup جديد وكاين، وغنجيبو حتى ضيف جديد غيبقى يتصور معنا هادشي ديال فري فاير. So الدراري، المهم الاخوان راه قلنا لكم غنجيبو لكم شي ضيف، ها هو الضيف ديالنا، الصديق ديالنا الاخوان. المهم غنبقى نلعب انا وياه ال room. المهم نديرو به concept كما غنستغلو. المهم الاخوان ندخلو نشوفو هادشي كيفاش داير. المهم الاخوان هو الضيف ديالنا، غنديرو سميتو part الثانية ديال الجراند ماستر. فين خليناها في بلاتينيوم، ها هي. المهم راه ما نسيتهاش، لعبت شي جوج طروحة وخليتها. المهم غنطلعو للجراند ماستر اليوم، ندخلو هكا باش نقدم لكم الضيف ديالي. غنستغلو باش نطلع level. المهم غنطيحو هنا. قالوا لك شي اشاعة في التيك توك، قالوا لك راه كاينه هنا 50 جوهرة. ما عندنا هاك الشيء تيقوش خزعبي. فين هي؟ هذا فين هي 50 جوهرة؟ فين هي 50 جوهرة؟ ولا ناري. حقيقة. يسمعونا مالين الدار في التحت. طيحنا بين السرعة بزاف اصاحبي، هذا خصنا مايك. اش oui على عيني مداني ولد الحرام على بنت. خاصني medkit، ها هي medkit. Oui شي واحد كاين هنا، شي واحد. المهم انا بغيت نخليكم مع الطرح الثاني. احنا في الطرح الثاني في بيرمودا. المهم نخليكم مع الفيديو، غنطيح دابا في البيكو بيكي. الاخوان هذا هو الطرح الثاني ديالنا، حنا هنا. Oui ويلي اصاحبي هذا البيت خطير. غنخليكم مع الطرح الثالث الاخوان. المهم الاخوان احنا طحنا هنا، كاين هنا شي واحد ناري مشينا فيه عاوتاني. فو كنطيحها في البلايص الخاسرين كاع، حتى السلاح ما كاينش باش غنقتلو. الله اعلم. اقا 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 حمادي، ها هو واحد بعدا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. المهم الاخوان كاين هنا شي واحد، ها هو. Let's go. ناري جابني وضحها ناري. تو دابا نهز عمتي، دابا عمتي مزيان نديرها هكا. ناري مشيت فيها صاحبي، على ما قتلني هذاك ولد الحرام. اليوم غنطلعو للبطولة، الا ما طلعناش غنطلعو للهوليوود اليوم على الاخوان. هادشي اصاحبي صعيب بزاف اصاحبي. فاش دير انا ربحنا من هنا حتى الاعداء ولد العبد. المهم الاخوان غنعطيو شي طرح ديال الدم الواحد الاخوان يقصر، غنعطيوه شي الحق ديالو، حيت يلاه هو يلاه مبتدئ، غنعلموه كلشي. طفات الميكرو ديالنا حنا صاحبي مكيعرفش الفري فاير، عطاه هبط اصاحبي. لا يلا زير يدير هذه السرعة، يلا زير سير. لا ما تكونش نوز. زري، حيد السلاح من يديك. ناري غيضربك غيضربك. زري يا صاحبي زري. ها هي الزريه دا على هاد البلاصه. زري، ناري كيعصبنا. وانت زري يا صاحبي. قولي لي واش الكاميرا ناضيه ولا والو، واش كتسمعوا شي صوت ولا والو. المهم كتسمعوا شي صوت قولوها، لا ما كتسمعوش ديروا ميكروفون. لا هذه هذا نفضيها معانا. ما كتعرف والو أصاحبي. يلاه مبتدئ هذا اخوان، غنعلموه تشوفوا دابا، غنعلموني مزيان. طنطنك ولد الحرام، فين تابع باني بان عليك لامي هوك الاولى. الثانية الاخوان تفاعلوا مزيان، راه كنديروا مجهود اصاحبي باش نديروا لكم هاد الفيديوهات وانتم كتضربوهم لينا في الزيرو اصاحبي. خصنا نتيليشارجيو CapCut باش نديرو شي سميتو السيطا. اري شحال خاسر هاد الشهر. طلعت لي الدلو بالله تعالى. المهم الاخوان كان هذا هو الفيديو ديالنا، تفاعلوا مزيان. سول.